باهي صباح الخير الناس الكل. دونك باش نكملوا la partie 2 نتاع l'état de rapprochement. Donc je vous rappelle rapidement اللي l'état de rapprochement قلنا نعملوه وقت اللي نبدا ما فماش تطابق ما بين السولد نتاعنا اللي عندنا في الانتربريز والسولد اللي عند البنكة اللي احنا حالين عندها الكونت نتاعنا. Et donc قلت لكم اللي معناتها faire un état de rapprochement donc nécessite de suivre un ensemble d'étapes. هما 3 étapes en tout. donc بدينا مرة الأخرى بالإتاب الأولانية وسميناها le pointage. alors مرة الأخرى donc وريتكم كيفاش donc شنو ما ساعة لي دوكيومون اللي احنا نستحقوا لهم باش نعملوا البوانتاج هذايا. قلت لكم رانا حاجتنا بدو دوكيومون. دونك الدوكيومون الاولاني اللي هو لو كونت بانك شي لونتربريز. دونك احنا لهنا on est chez l'entreprise, d'accord. et puis d'un autre côté باش نستحقوا للغولوفي نتاع البنك. باهي فما معلومة أخرى ما قلتها لكمش المرة الأخرى اللي هي ساعة قبل ما نعمل أي حاجة وقت اللي أنا نغزر لهم لي دو دوكيومون هذوما أول حاجة نغزر لها هي سي لو سولد. معناتها مانيش باش نغزر لو سولد هذايا إنيسيال هذاك ما يهمنيش أما on va plutôt regarder le solde final. Donc je vais regarder le solde final نتاع le compte banque chez l'entreprise ou en même temps je vais regarder le solde final نتاع le compte entreprise عند البنك. Donc si vous avez remarqué لهنا bon على غالب معناتها لو دوكيومون هذايا كي نجي نكبروا معناتها سوا باش ترسيلي نغزر للتابلو الاول برك ولا التابلو الثاني برك مي سي با غراف وكا عندكم انتم الباوربوينت بعثته لكم. دونك كيف نغزر انا توا الكونت بانك شي لونتربريز دونك نلقى اللي السولد نتاعها ها هو هنا قدامكم هو 2499 et le solde هذايا c'est un solde débiteur. يعني بالنسبة لينا عندنا فلوس في البنكة والقيمة متاعهم هي 2499. باهي وقت اللي بعثت لي البنكة الغولوفي ها هو الغولوفي بانكير دونك شنو نلقى؟ دونك نلقى اللي ها هو السولد. دونك لو سولد هو هذا. دونك نحي لكم باش نكبر شوية باش تشوفوا الفالور. دونك الفالور هي 8524.92. دونك ديجا والسولد en plus de ça دونك هو يقول لي c'est un solde اللي هو donc débiteur créditeur, c'est un solde créditeur. Ben alors donc déjà à la base واللي باش يخلينا نعملوا état de rapprochement انهم هاللي دو سولد هذوما فينو اللي هما à la fin des deux états اللي قدامنا هما ما همش قد هذاك علاش قلنا اول حاجه نبداو بيها كما قلت لكم لا ديرنيير فوا اني باش نعمل لو بوينتاج. اش معناتها لو بوينتاج؟ يعني باش نشد نقمر والا نوتي ولا نسطر ولا نحط قدامه اون كروا قدام لي زوبيراسيون اللي en même temps هما موجودين عند البنك ici و en même temps موجودين عندنا احنا في الشركة. alors les opérations هذوما انا هاكا حطيتهم بالفلوريسون الاصفر. donc ce sont des opérations qui ne posent aucun problème, d'accord. donc هذوكم احنا باش نحيوهم باش نحطوهم على جنب. فما لوبيراسيون اللي بالاخضر كما قلت لكم المره الاخرى هي سي لا ميم اوبيراسيون اما فما فرق صغير ما بين لي فالور. داكوردو دونك البنكه كي بعثت لي الغولوفي تقول لي راهو ايفي انكيسي 5,275 وعندي انا ليفي انكيسي هو 5,290. دونك فما اون بيتيت ديفيرونس اتو نشوفوها من شنو. داكوغ باهي توا بعد ما احنا on a pointé les opérations اللي هما موجودين عندنا وموجودين عند البنك نتعداو توا le deuxième étape اللي هي l'établissement de l'état de rapprochement en lui-même. donc l'état de rapprochement comme vous voyez ici c'est un tableau. voilà donc c'est un tableau فيه principalement 3 grandes colonnes. donc الكولون الأولانية اللي هي la désignation. donc la désignation هي اللي باش نحط فيها اسم l'opération اللي انا باش نكتبها كيما في لي كونت. alors ensuite عندي deux autres colonnes très importantes aussi. فما le compte banque chez nous chez l'entreprise و d'un autre côté فما le compte entreprise عند البنك. donc كان احنا on est في الكوتي هذايا يعني نحكيو على الشركة متاعنا والكونت متاعنا. كان احنا اوني في الكوتي هذا راني قوش عليا عند البنكاجي انا نخدم في بلاصه البنكاجي. داكوغ به الوغ اشنو اخر. الوغ لي كولون هذوما اللي هما
le compte banque chez l'entreprise ou le compte entreprise chez la banque مقسمين هما بيدهم en deux sous-colonnes. donc فيهم débit crédit débit crédit. باهي كان تتفكروا المره الاخرى شنو قلنا اللي اذا كان احنا اوني شي لونتربريز يعني في الكونتابيليتي اللي احنا مستانسين بها اللي نعرفوها في الشركات قلنا وقت اللي يبدا لو كونت بانك احنا نحكيو على الكونت بانك راهو اما عند لونتربريز لو كونت بانك يبدا ديبيتي اش معناتها يعني بلوس سي اون اوغمونطاسيون تاع الكونت بانك واذا كان لو كونت الي كريديتي يعني احنا نقصنا من الكونت دونك هذاك علاش قدام الديبي انا حطيت بلوس قدام الكريدي حطيت موان كي نمشي توا chez la banque donc là on est chez la banque دونك عند البنك مو قلنا بالعكس يخدموا ولا دونك قدام الديبي وقت البنك ال ديبيت نوتر كونت يعني احنا نقصنا فلوس من الكونت نتاعنا اي اون اي لا داكوغ واذا كان هي الكريديت نوتر كونت يعني احنا الكونت نتاعنا زاد يعني عكس بعضهم دونك احنا بور سامبليفي شنو نحط لكم انا ديما وقت نجيو باش نخدموا ليتا دو رابروشمون ديما استعملوا نفس الستركتور هذيا نتاع البريزونطاسيون باش ما تدخلوش بعضكم دونك ديما في الكولون الكبيره الاولانيه on est chez l'entreprise في الكولون الكبيره الثانيه رانا عند البنك ومن بعد حطوا بلوس موان بلوس يعني فلوس زادت موان فلوس نقصت موان فلوس نقصت بلوس فلوس زادت دونك ديما اختموا بالطريقه هذه حطوا بلوس موان بلوس قدام ديبي كريدي سي بون باهي هذه ليتاب الاولى ensuite alors في الليبيلي اول حاجه باش نبداو بيها باش نبداو avec le solde avant rapprochement دونك شمعناتها لو سولد افون رابروشمون هاك السولد داك اللي ماهوش قد هذاك اللي حكيت لكم عليه قبيله اللي هو هذا اي هذا دونك لي دو سولد هذوما اللي هما ماهمش قد باش نجي انا لهنا وننقلهم هنايا داكوغ باهي بيان سور اذا كانوا ديبيتور باش نحط في الديبي اذا كان كريديتور باش نحط في الكريدي دونك اول حاجه نبداو بيها نحطوا لي سولد اللي هما ماهمش قد اذا كان لي سولد على فان دو لا بيريود عندي وعند البنك كيف راني اصلا ما نعملش ايتا دو رابروشمون دونك نعمل ايتا دو رابروشمون كيف يبداو لي سولد ماهمش قد والمونطون تاع السولد هذاك هو اللي انا باش نبدا بيه ليتا دو رابروشمون تاعي باهي انسويت شنعمل احنا توا مازلنا نعمرو في التابلو هذا اللي سميناه ايتا دو رابروشمون ومن بعد في الديزينياسيون شنو باش نعملو باش نجيو لهنا ici et on va mettre toutes les opérations اللي احنا ما كوشيناهمش الفوق اللي ما عملنا لهمش بوانتاج الفوق يعني les opérations اللي ما همش بالفلوريسون الاصفر الكلهم باش نجي نقيدهم هنا كيف ما نحب معناتها جوست نحط جمله باش نفسر بها هي شنية لوبيراسيون وكهو داكوغ ولا به بعد ما انا باش نحط لي زوبيراسيون لا ديزينياسيون تاعهم نعاود لي زوبيراسيون اللي ما همش مقيدين عندي ومقيدين عند البنك ولا ما همش مقيدين عند البنك ومقيدين عندي هما اللي باش نحطهم في ليتا دو رابروشمون داكوغ دونك هات ناخذ اكزامبل صغير مثلا يقول لك chèque remis au fournisseur non encore encaissé اش معناتها كي نقرا انا ليبيلي ديجا نفهم اللي فما شيك عطيته الشركه للفورنيسور وحنا كي نعطيو شيك اون برانسيب المونطون باش نقصوه من الكونت نتاعنا يعني اون برانسيب اون ا كريديتي لو كونت بانك اما بيسكو السيد ما مشاش للبنك وصب الشيك وجبد فلوسه دونك البنك ما في بالهاش دونك عند شكون باش نزيدو انا المونطون هذاك باش نزيدو ديما عند اللي ما في بالوش اللي هي في الكام تاعنا لا بنك دونك البنك هي ما في بالهاش اللي السيد هذاك احنا عطيناه شيك دونك لو كان يولي في بالها ويمشي لها السيد ويصب الشيك ويجبد فلوسه شنو باش يصير احنا للكونت نتاعنا الكونت نتاعنا سي سور باش يخرجوا منه فلوس هكا ولا اي دونك il sera débité chez la banque دونك انا لوبيراسيون هذيا باش نصلحها عند البنك بون مش عند البنك يعني في لي زيكريتور نتاعي يقولش عليا قاعد نصلح للبنكاجي داكوردو ولا دونك شفتوا لهنا نعاود دونك
كي ناخذ مثلا ليكزامبل نتاع نلقى مقيد عندي انا في الشركه نتاعي ان شيك مخرجته لونتربريز والبنك ماهيش مقيدتها لوبيراسيون، دونك انا باش نمشي نصلح عند البنك. دونك ديما السؤال الاول اللي نجي نسالو كي نجي باش نعمل ايتا دو رابروشمون هو شكون في بالو وشكون ما في بالوش، ومن بعد انا باش نقيد كان عند اللي ما في بالوش. داكوغ. به ناخذ ان اوتر اكزامبل، مثلا هذا الكا الثاني. Donc, يقولك virement effectué par les clients sans avoir avisé l'entreprise. شنو معناتها؟ يعني فما كليون عمل لنا فيغمون للكونت نتاعنا واحنا ما في بالناش، ما نعرفوش وقتاش، ما سمعناش، مش متاكدين من لوبيراسيون اي انسي دو سويت. دونك لوبيراسيون هذه شنو باش نلقاوها مقيده؟ باش نلقاوها مقيده في الاكستريم تاع البنك. عنا احنا في الكونتابيليتي نتاعنا ما قيدناهاش خاطر مازلنا ما في بالناش. دونك شنو نعمل وقتها؟ ديما باش نقول شكون في باله وشكون ما في بالوش. دونك السيد عمل لنا فيغمون واحنا ما في بالناش، لونتربريز ما في بالهاش. دونك عند البنك هاكا تشوفوا فيها البارتي فارغه ما قيدنا حتى شيء. اما وين باش نقيد؟ باش نقيد عنا احنا اوني شي لونتربريز لهنا. به وقت الكليون يصب لي فلوس وانا نولي في بالي وجيني باش نقيدها لوبيراسيون، اسكو باش يتزادوا لي فلوس في الكونت ولا باش ينقصوا؟ باش يتزادوا. مادام باش يتزادوا دونك انا جو في ديبيتي. به الوغ نمشي من بعد للوبيراسيون اللي من بعد يقولك افي دوميسيليي نون انريجستري. هذه بربي ركزوا معاها خاطر ديما باش تلقاوها مكتوبه ولازم تفهم اش معناتها افي دوميسيليي. افي دوميسيليي اش معناتها؟ يعني الشركه مصحه على كمبيال، والكمبيال هذاك عاطيته مثلا الفورنيسور، والفورنيسور باش يستنى الدات نتاع ليشيونس باش يمشي للبنكه باش ياخذ فلوسه. كي يمشي للبنك بياخذ فلوسه نجم انا ما سمعتش بيها لوبيراسيون، دونك ما نسمع بيها كان كيف البنك تقول لي راهو سايي الكمبيال الى ايتي انكيسي داكورد ولا. دونك وقت اللي بعث لي البنك انا وقتها باش نقيد عندي انا اللي ثم فلوس نقصوا لي من الكونت، البنك في بالها دونك ما نقيد عندها حتى شيء اي انسي دو سويت. هات نكملوا الاكزامبل الاخراني ميسالش. دونك يقول لك intérêt en faveur de l'entreprise dont elle n'a pas été encore avisée. يعني لهنا البنك صبت لي ديزانتيغي، ينجم يكون عندي انا ان كونت ديبارن، ينجم يكون شركه شاريه اسهم وجابوا لها ديزانتيغي. دونك البنك في بالها هاكا، ديما كتبدا البنك في بالها راني انا ما نقيد فيها حتى شيء شي لا بنك، ديما نقيد عند اللي ما في بالوش. دونك تصبوا لنا ديزانتيغي واحنا ما في بالناش. دونك وقت يولي في بالنا ونلقاه المونطون مقيد في الاكستري، انا شنو باش نعمل؟ باش نجي نزيدو شي لونتربريز. وين باش نحطو؟ باش نحطو في الديبي خاطر الفلوس باش يتزادونا في الكونت. داكوغ. به دونك هذوما راهم سو سون دي زيكزامبل دوبيراسيون، نجمو نلقاو دوتر كيما اللي باش نشوفو توا في الاكزرسيس نتاعنا. داكوغ. به نرجع توا للابليكاسيون اللي هي هذيا. بون فريمون جو ميكسكوز خاطر سو ني با فريمون تري كلير، مي راني ما لقيتش حتى اوتر فاسون باش نزيد نوضح اكثر لي تابلو هذوما خاطر لازم نشوفوهم الاثنين ان ميم طون. باهي. دونك دونك قلنا عندك لو كونت بانك شي لونتربريز فور ايفر، وعندنا لو كونت ليكستري اللي جانا من عند البنك. كيما قلنا قبيله كوشينا بالاصفر لي زوبيراسيون اللي مقيدين عندنا وعند البنك، دونك هذوك ما عادش نحكي عليهم جمله. وشنو نعمل وقتها؟ وقتها باش نجي ناخذ كان لي زوبيراسيون اللي يا اما مقيدين عندنا وما همش عند البنك، ولا مقيدين عند البنك ومش مقيدين عندنا. دونك ناخذ اكزامبل ترى. ها باش نجي لهنا نكبر ساعة. أول حاجة سامحوني قبل ما نكبر، دونك هنا أغزو شو عملت لهنا. ها دونك أنا تو لهنا عملت إيتا دو رابروشمون، شفتوه ولا؟ هاوك هذايا كيما ليكزامبل اللي فوق قد. دونك شحطيت فيه هاوكا لهنا، هذايا سي لو ليبيلي، هنا ديزينياسيون وإلا ليبيلي. داكوغ. اي بوي عندي كونت بانك شي لونتربريز، وعندي الكولون الثانية هي سي لو كونت انتربريز شي لا بنك. داكوغ. دونك بنفس الطريقة حطيت لهنا بلوس موان بلوس. باهي. باش بديت تو أول حاجة بديت بيها هي هي اغزرولي لو سولد افون رابروشمون،
يعني قبل ما نصلح الامور لي سولد اللي هما ماهمش قد باش نقيدهم. داكوغ. دونك وين باش نقيدهم؟ دونك نرجع اون برانسيب المونطون هذايا تتفكروه ولا 2400. دونك المونطون هذا هو هذايا هاك سي لو مونطون هذا. دونك سي ان سولد ديبيتور عنا احنا. جيت لهنا قيدته هو بيدو هاك جوست نقلته الى لا. داكوغ. به انسويت كيف بنفس الطريقه باش نرجع للاكستريم تاع البنكه ونقول يا البنكه قالت لي راهو السولد نتاعك راهو 8 ملايين. داكوغ. دونك نجي لهنا نحط السولد نتاعي 8 ملايين اي الي كريديتور. داكوغ. دونك شفتوهم اول حاجه نبداو بها هما لي سولد اللي ما همش قد. دونك انا باش نقيدهم بور كومونسي. ومن بعد شنو باش نعمل؟ الوغ هنكبر لكم. الوغ شوفوا واش كتبت من بعد. Revenu des valeurs mobilières des placements. الوغ منين جبتها المعلومه هذه انا تو؟ نرجع لهوني نلقاها مقيده هاك. وقلنا لي زوبيراسيون اللي مقيدين يا ما عندي يا ما عند البنك. هاك نجي لهنا نلقى اللي ليكستريم تاع البنك لو ريليفي بانكير يقولوا لي راهو تصبولك دي ريفونو نتاع دي فالور موبيليير دي بلاسمون اللي هما الاسهم. تصبولي قداش؟ تصبولي هاك 250.30. داكوغ ولا؟ دونك شركه هاكا ماهيش بالاصفر لوبيراسيون هذه يعني البنك هي قالت لنا عليها ما احنا او ديبار رانا ما في بالناش. دونك نجيو لهنا. دونك هاكا قيدتهم هاكا revenu des valeurs mobilières de placement ونقول اي شكون في باله وشكون ما في بالوش تو ديما نفس السؤال. دونك البنك ما هي بعثتها لنا الحكايه هذه ولا؟ دونك هي في بالها. اما احنا انتربريز ما في بالناش اللي تصبوا لنا دي زانتيغي دي ريفونو نتاع دي تيتر نتاع اسهم دي فالور موبيليير. باهي دونك وين باش نقيد؟ باش نقيد شي لونتربريز. هنا رانا ديما شي لونتربريز. الوغ توا السؤال اللي من بعد اسكو تصبوا لنا فلوس وتزاد الكونت نتاعنا والا نقص؟ مادام جاونا دي زانتيغي سا فو دير الكونت نتاعنا زاد. مادام الكونت نتاعنا زاد هايكا البلوس هنا البلوس. دونك احنا المونطون باش نقيدوه هنا. داكوغ. دونك هاوكا نكبر. دونك ريفونو دي فالور موبيليير دو بلاسمون باش نلقاه مقيد وين؟ في الديبي نتاع لونتربريز بور دير اللي راهو تصبوا لنا فلوس في الكونت جاونا من اسهم. بيان سور عند البنك ما نقيد حتى شيء الموضوع هذايا مقيد عندها هي. باهي هات نشوف ليكزامبل اللي من بعد وراهو باش نخدم بنفس الطريقه. الوغ عندك لهنا اش يقول لي هنايا؟ يقول لي هاوكا دونك فما شيك امبيي. شيك امبيي منين جبتوا الموضوع هذايا؟ هاوكا نجي لهنا نلقى اللي هاكا هنا هذايا سي لو ريليفي داكوردو. دونك في الريليفي بانكير يقول لي فما شيك امبيي كليون مولان. دونك لو مونطون هو 845.9. يعني ثم كليون دونك عطانا شيك واحنا كيف صبيناه لقينا اللي سيد هذاك ما عندوش فلوس يعني سي ان شيك يرجع لنا امبيي. داكوغ. باهي كيف رجع الشيك امبيي شنو عملت هي البنكه؟ مش قلنا كي يرجع شيك امبيي البنك اول حاجه تعملها تعاود تجبد فلوسها من الكونت نتاعنا. سي سكالا في لهنا هاكا المونطون هذاك هي هذا الديبي يعني موان بالنسبه للبنك يعني نقصت لنا المونطون هذاك من الكونت واحنا ما في بالناش. وقت اللي ولينا في بالنا توا باش نعمل ليتا دو رابروشمون نجي نقيدها لوبيراسيون هايكا. دونك باش نقيد لهنا شيك امبيي. مادام شيك امبيي يعني الشركة احنا ما في بالناش دونك انا باش نقيد شي لونتربريز. داكوغ. اي لو مونطون هذاك باش ينقص لي من الكونت نتاعي دونك باش نحطو في الكريدي وين ثم موان هاكا 845 دينار. سي اون ديمينيسيون دو مونطون من الكونت نتاعنا. عند البنكة كيما قلنا ما نقيد حتى شي خاطر البنكة في بالها بيها الحكاية اي انسي دو سويت. دونك باش نكملو بالطريقة هذيك كل اوبيراسيون مقيده الفوق دونك مقيده لهنا عندي انا برك ولا عند البنكه برك راني باش نمشي نقيدها في ليتا دو رابروشمون. به الوغ ناخذ d'autres exemples peut-être attendez.
دونك شفتوا لهنا مثلا يقولك frais sur effet به. عندك frais de tenue de compte، وقت البنكة ما تقوليش راني انا نحيت لك دي frais، راني انا يلزمني نقيدهم في الكريدي متاعنا. كيف remboursement d'emprunt، داكور ولا به. الوغ شوفوا هذايا الشيك نيميرو 82، خلينا نرجع نلوج عليه هذايا منين جبدته انا. دونك هذايا هاوك شوفوا شيك نيميرو 82. شفتوا لهنا عنده شكون مقيد الشيك هذايا؟ الشيك هذايا مقيد عنا احنا شي لونتربريز. شمعناتها؟ يعني احنا عاطين شيك للفورنيسور، ياخي قيدنا اللي المونطون هذاك نقص لنا من الكونت، الوغ كو السيد ممشيش للبنك جبد فلوسه. دونك شكون ما في بالوش في الكا هذايا؟ اللي ما في بالوش هي البنك. دونك نجي لهنا هاكا، دونك شيك نيميرو كذا كذا، وين باش نقيدو هذايا تو؟ هاكا عند الشركة مانيش باش نقيد حتى شيء، اما باش نمشي نقيد عند البنك. دونك لو مونطون دو شيك اللي هو 1425 هذاك. دونك انا باش نقيدو على اساس انه لو كان مشى السيد للبنكة وقدم الشيك هذاك وجبد فلوسه، راهي البنكة باش تنقص لي من الكونت. دونك elle va débiter mon compte بالمونطون هذاك. D'accord? Ben, et donc, toutes les opérations se passent de la même manière. Ben, قاعدة juste donc un petit détail لهنا كي نرجع. كانت تفكروا قلت لكم هاك لوبيراسيون اللي انا كوشيتها بالاخضر هذيك راهي فيها ان مونطون. هي لوبيراسيون مقيده ان ميم طون عندي انا وعند البنك، مي لو مونطون ماهوش كيف فما فرق صغير. الوغ الفرق هذايا منين جاي؟ ان فيت انا مثلا كي نبدا عاطي كمبيال للبنكة باش هي تعمل لي الاستخلاص، معناتها باش تجيب لي لونكيسمون، باش تعمل لي لونكيسمون نتاع الكمبيال. انا قيمة الكمبيال هي 5,290. دونك انا عطيت كمبيال مصحح لي فيه ان كليون، عطيته للبنكة باش هي تعمل لي انكيسمون. دونك انا المونطون اللي مقيد عندي في الكمبيال هو 5,290. دونك انا قيدت على اساس اللي انا باش يدخلوا لي للكونت في الديبي 5,290. شو تقول لي البنكة؟ هاكا افي انكيسي، شفتوه اللي بالاخضر ولا؟ دونك افي انكيسي تقول لي 5,275 اكا هو. حسب رايكم لا ديفيرونس هذيك منين جات؟ جات من لي فخي اللي باش تاخذهم البنكة وقت اللي هي تعمل لي انكيسمون تاع كمبيال، سي لي كوميسيون تاعها. داكور ولا؟ دونك لي كوميسيون هذوكم معاهم التي في نتاعهم، كوميسيون بلوس تي في هي الفرق ما بين 5,290 و 5,275. دونك كيفاش نقيدها لوبيراسيون هذيا في ليتا دو رابروشمون؟ دونك نجي لهنا، دونك frais sur effet encaissé هايكا. en principe المونطون هذاك انا يلزمو ينقص ويخرج لي من الكونت نتاعي خاطر ملول ما في باليش بيه. et donc هاكا المونطون سي 15,25 اللي هي سي لا ديفيرونس ما بين المونطون اللي مقيد عندي انا والمونطون اللي مقيد عند البنكة، واللي هذوكم سو سون دي فخي اللي البنكة باش تنحيهم لي. دونك بالنسبة لي المونطون هذاك باش ينقص لي من الكونت، دونك il sera crédité. D'accord? Et c'est comme ça, donc c'est comme si c'était un jeu راهو ما فيها حد شيء الحكاية. باهي alors une fois توا كملنا وقيدنا لي زوبيراسيون الكل اللي عندي واللي عند البنكة، شنو نعمل توا ناخو بالبارتي. دونك باش نبدا بالكونت بانك شي لونتربريز. دونك باش نعمل باش ناخو لي ديبي الكل هذم الكل نجمعهم y compris le solde avant rapprochement، ونحي منهم لي كريدي الكل. دونك هاكا هنا جمعنا ديبي وجمعنا الكريدي، لقينا اللي الديبي اكثر من الكريدي وعملنا لو نوفو سولد. هاكا سولد جديد اللي هو 3 ملايين اللي هو 3,843,47. سي ان سولد ديبيتور عند البنكة توا كيف دونك عند البنكة سي لا ميم شوز. سامحوني فوالا. دونك شي لا بنك الوغ باش نبدا من السولد القديم ونزيد عليه لي زوتر فالور، نلقى توتال كريدي ونجمع توتال ديبي et je fais ensuite la différence يعني كريدي موان ديبي ويخرج السولد كريديتور. ويلزم بيان سور هذاك هو لوبجيكتيف نتاعنا، يلزم في الاخر يكونوا عنا لي ميم سولد.
دونك كيما السولد اللي عندي كيما السولد اللي عند البنك، وقتها باش نقول راهو ليتا دو رابروشمون نتاعي انا راهو صحيح. داكوغ. الوغ انا نجمش بيان سور نرجع على لي زوبيراسيون الكل، دونك انتم شوفوهم لي زوبيراسيون بالوحده وكان عندكم لا كوريكسيون، وحاول كل مره تشوف. كيما قلت لكم باش نجم تعمر ليتا دو رابروشمون عندك زوج سؤالات. اول حاجه تقول شكون اللي في باله شكون اللي ما في بالوش. رانا باش نقيدو عند اللي ما في بالوش، وباش نشوفوا عند اللي ما في بالوش اسكو الفلوس باش يزيدوا ولا باش ينقصوا، ودونك باش نستعمل وقتها اكل بلوس موان بلوس اللي تفهمنا فيهم. داكوغ. فوالا به. Alors, dernière maintenant étape de l'état de rapprochement, اللي هو l'enregistrement في الجورنال. Alors, l'enregistrement في الجورنال فيه قواعد زادة، اما il suffit تبعوهم en principe ماهمش صعاب. به. Alors, نعاود دونك هذا لو تابلو اللي قدامكم توا هو بيدو هذايا سي ليتا دو رابروشمون اللي عملناه لهنا. هاك هذا بيدو. عاودت انا توا قيدته هنايا. داكوغ. الى لا هاك هو بيدو. به. دونك شنو اللي عملت له انا توا ليتا دو رابروشمون هذايا نقلته لهنا باش نوريكم كيفاش نعمل لونجسترمون في الجورنال. باهي قبل كل شيء ساعة يلزمكم تعرفوا لي احنا رانا ما نعملو انغوجيسترمون كان في الجورنال متاع الشركة. دونك تو سكي كونسيرن لا بانك رانا ما يهمناش فيه، اون سون فو دو لا بانك. هذاك علاش انا البارتي هذيك شطبتها باللكحة، يعني ما نخدم كان الكولون الاولانيه، يعني نخدم كان شينو دون نوتر كونتابيليتي. مانيش باش نصلح انا نمشي للبنك ونصلح لهم الكونتابيليتي نتاعهم، ما يهمنيش فيها. دونك انا ما نخدم كان سور لا بارتي الاولى، سور لا بارتي كونت بانك شي لونتربريز. هذه المعلومه الاولى المهمه. به. ثاني حاجه كي نجي نعمل انغوجيسترمون في الجورنال راني ما نخدمش من هنا، يعني لو سولد افون رابروشمون ما عادش نحكي عليه هذاك نشطبو زاد. دونك فينالمون ومانيش باش نقيد هذوما هاللي توتو وهالسولد فينال هيك الكل ما يهمنيش فيه. دونك ماني باش نقيد كان لي زوبيراسيون اللي موجودين لهنا اللي هما ما همش مقيدين عند الشركه. اللي ما همش مقيدين عند الشركه هما اللي انا باش نحطهم في الجورنال نتاعنا باش نصلح الامور. داكوغ. فوالا به. يا سيدي توا اون فوا انا حددت شنو اللي باش نقيد في الجورنال نتاعي. alors si vous avez remarqué عملت لكم انا لي دو كولون اللي هما ديبي وكريدي عملتهم لكم بدو كولور. الديبي عملته بالاخضر والكريدي عملته بالاحمر. alors شنو معناتها دونك علاش عملتها لي دو كولور انفان. دونك انا توا واش باش نعمل، قلنا احنا توا باش نجيو باش نسطروا الجورنال نتاعنا. داكوغ ولا وباش نقيدو لي زوبيراسيون اللي ماهمش مقيدين عند لونتربريز. به. دونك توا alors si je regarde maintenant la partie débit اللي هي هذه اش باش نقول توا كي نجي باش نقيد الحاجات الناقصه اللي انا ما قيدتهمش. دونك باش نقول راهو لو كونت بانك شي لونتربريز، احنا توا اوني شي لونتربريز، لو كونت بانك شي لونتربريز a été débité. ديبيتي بقداش؟ نجي نجمع لي مونطون اللي في الديبي الكل اللي هما في الكام تاعنا. دونك 250.30 هذه بلوس 3,200,000 واش نجمعهم الزوز. نعاود لو كونت بانك متاعنا a été débité de la somme هذه وهذه. داكوغ ولا باش نكتبها هذه في الجورنال توا اللي قلته بالكلام باش نكتبه في الجورنال. هاك دونك لو كونت بانك متاعنا جو لي ديبيتي. قديه جو لي ديبيتي؟ جو لي ديبيتي ب3,465 اللي هما لي دو سوم اللي قلت لكم عليهم قبيله. باهي. انسويت توا باش نرجع بالتوالي باش نقول يعني اش معناتها ديبيتي، يعني دخلوا لنا فلوس احنا توا. دونك لا كيستيون منين جاو الفلوس هذوما؟ كي نحب نعرف انا منين جاو الفلوس هذوما نرجع للتابلو متاعي. alors on va suivre les flèches. donc regardez لهنا. donc تبعوا الفلاش الخضر خاطر احنا في البارتي الخضراء تو. donc باش نقول لو كونت بانك
chez nous a été débité de 250 دينار فاصل 30. منين جا المونطون هذايا؟ هاكا الفلاش الاخضر باش نرجع بالتوالي تو باش نشوف في الليبيلي اللي هما سو سون دي ريفونو نتاع دي فالور موبيليير نتاع اسهم. دونك في الكونتابيليتي نتاعنا وقت يجيونا دي زانتيغي يتسمى هذاك ان برودوي فينانسيي. دونك نرجع لهنا هاكا. دونك اول مونطون دخل للكونت بانك واحنا ما في بالناش بيه هو لي برودوي فينانسيي. دونك لي برودوي فينانسيي ونجي نقلك المونطون هذاك اللي موجود اللي هو 250.30. باهي انسويت المونطون الثاني تو نرجع كيف نكبر نقول لو كونت بانك شي لونتربريز ا ايتي ديبيتي زاده ب 3,215. منين جاو هذوما؟ نرجع بالتوالي نلقى اللي هذاك سي ان فيرمون من عند كليون. فما كليون خلصني. دونك مادام فما كليون خلصني دونك نرجع للجورنال نتاعي ونقول هاكا جو في كريديتي لو كونت كليون. داكور ولا؟ دونك لو كونت بانك ا ايتي ديبيتي دو 3 ملاين واش. منين جاو هاد 3 ملاين واش هذوما؟ فما بارتي جاتني من عند ان كليون وفما بارتي جاوني دي زانتيغي نتاع اسهم. ومن بعد دونك في الليبيلي نتاعي باش نكتب اللي الخدمه ذي خدمناها سويت ا ليتا دو رابروشمون. دونك سويفون ايتا دو رابروشمون. داكور هاكا عندكم ليكسبليكاسيون بالكدا محطوطه من الفوق. باهي الوغ ومن بعد هذيا الكولون الاولى كملناها. دونك اون ديبيتي لا بانك تو. نرجع توا للكولون الثانيه اللي هي اللي بالاحمر تو. دونك كيفاش نقراها الكولون الحمراء؟ باش نقول راهو لو كونت بانك chez l'entreprise a été crédité. crédité بقداش؟ بهذم الكل نجمعهم. هاكم زوز ملاين و221. داكور ولا؟ هاو اللي قلتو تو باش نعاود نكتبو في الجورنال. هاكم بالاحمر عملتها لكم ديجا. دونك هاكا لهنا لو كونت بانك a été crédité de. دونك نرجع لهنا. سامحوني صار ان ديكالاج هاكا ظاهر ثم ديكالاج. دونك الكونت بانك هذايا ها هو المونطون تاع الكريدي نتاعو. داكور هذايا اللي هو 2000 واش. داكور ومن بعد نرجع تو بالتوالي نحب نعرف انا علاش الكونت نتاعي علاش الكونت بانك نقص معناتها بالمونطون هذاك. دونك نرجع لهنا وكا نبدا نشوف بالوحده نقول اول حاجه ساعه فما شيك كي ايتي امبايي. دونك نجي لهنا ونقيدها l'opération. Donc chèque impayé ça veut dire alors donc client en principe نرجع نسال الكليون. donc client douteux en principe chèque impayé. وين كتبتها هذيا؟ bon انا حطيتها compte client mais هو compte client douteux en principe c'est plus juste. باهي هذا لازم نصلحها. donc هذايا c'est le compte client douteux en principe. d'accord باهي غنشوفو ساعة c'est la même valeur ولا لا. لحظة برك. 845 845. باهي بالله نصلحوها هذه عايشكم. donc هنا c'est le compte هذايا c'est le compte client. هو c'est vrai mais c'est le compte client douteux chèque impayé. داكوردو. دونك مش كونت كليون خاطر السيد هذايا ما خلصناش في الشيك. دونك هذه تولي كليون باش نكتبها لكم وصلحوها كليون دوتو. باهي الوغ كيف دو لا ميم مانيير نرجع للاخرين. الوغ دونك ثم 15,000.25 و 29,000 هذوما الاثنين ce sont des frais de tenue de compte ou frais sur effet encaissé. دونك لي فخي هذوما يلزمنا ساعة أول حاجة ردوهم أوغ تاكس خاطر التيفيا تتقيد وحدها ولي فخي يتقيدوا وحدهم. دونك لي فخي يتقيدوا في سيرفيس بانكير اي اسيميلي والتيفيا تتقيد في ايتا تاكس سور لو شيفر دافير ديدكتيبل. دونك تلقاو لي كالكول لهنا هاكم. دونك عندك لهنا سيرفيس بانكير اي اسيميلي خديت لي دو مونطون هذوكم قسمتهم على 1,19 والبقيه ايتا تاكس سور لو شيفر دافير ديدكتيبل. باهي المونطون الاخراني دونك يقول لك رامبورسمون دامبران. دونك لو رامبورسمون دامبران فما كونت اسمه échéance à moins d'un an.
هاكا كي نبدا باش نخلص انا اون بارتي من القرض هاكا حطيتها لكم 818. دونك سي لو كونت هو échéance à moins d'un an sur emprunt non courant. D'accord. دونك كي نجمع en principe توا لي مونطون هذوما الكلهم en principe ils doivent correspondre لهذايا. وبربي سامحوني encore une fois. دونك هذا صار décalage. دونك هذا سي لو كريدي دو كونت بانك. هذيك الاخرانيه الفالور الاخرانيه هذيك راهي تابعه لو كونت كليون دوتو هذيا. داكوغ. وحتى لي نيميرو دو كونت هكا هبطوا على غالب. كي نبدا نعمل باساج من وورد للبي دي اف راهو يصيروا تبديلات يخليو لي فالور يوليو ما عادش مقابلين لي كونت. وحتى لي نيميرو كيف كيف زاد شفتوا لهنا 411 هو ديجا 416 هذايا باش نصلحها لكم. هذه تولي 416 et c'est le compte client douteux s'il vous plaît. صلحوها. داكوغ. دونك ماهيش 411 خاطر السيد هذايا رجع الشيك نتاعو امبايي. دونك هي سي اون كريانس سي فري اما السيد ولا مشكوك فيه خاطر رجع لنا شيك امبايي. Voilà, donc j'espère que vous avez bien compris. Et donc هكا عندكم لا كوبي باوربوينت هذيك ولا الوورد تنجموا زيدوا ركزوا مليح باش تفهموا لي فالور الكل كيفاش كل فالور كيفاش خدمناها. Et je vous remercie.